اليوم بنشرح لكم طريقة تثبيت الويندوز الجديد وتجاوز المشاكل اللي ظهرت عند أغلب المستخدمين، واللي هي الجهاز لا يدعم متطلبات التشغيل. تابعوا الفيديو للنهاية وإن شاء الله تستفيدوا منه. في البداية كل اللي علينا نعمله انه ننزل 3 ملفات اساسية لتنزيل نسخة تجريبية من الويندوز الجديد. رابط هذه الملفات راح اخليه اسفل الفيديو. بعد ما قمنا بتنزيل هذه الملفات راح نحتاج الى فلاش يكون 8 جيجا بايت او اكثر. بعد ما ندخل هذا الفلاش راح نتوجه الى جهاز الكمبيوتر ونقوم بعمل فورمات لهذا الفلاش. راح تظهر لنا رسالة التأكيد، نضغط على موافق، والحين تمت عملية الفورمات بنجاح. من بعدها راح نستخدم أول أداة، واللي هي أداة حرق الملفات. راح نضغط عليها، راح تجينا رسالة التأكيد موافق، وراح يظهر لنا الصورة بهذه الطريقة. طبعا راح نختار الملف اللي نريد ننسخه على الفلاش. هذا هو ملف الويندوز. من بعدها نختار هذا الخيار ونضغط ستارت. راح توصلنا رسالة التأكيد، نضغط على موافق، والحين راح ننتظر عملية النسخ إلى أن تنتهي. ما راح تاخذ وقت كثير. راح نرجع لكم بعد ما تنتهي عملية النسخ. رجعنا لكم الحين بعد ما انتهت عملية نسخ الملفات. طبعا الحين راح نتوجه إلى جهاز الكمبيوتر. من بعدها ندخل على الفلاش، ومثل ما تلاحظوا تمت عملية النسخ بنجاح. جميع الملفات انتقلت إلى الفلاش. الحين راح نضغط على ملف التثبيت. راح تجينا هذا رسالة تأكيد، نضغط على موافق. من بعدها راح ننتظر إلى أن يقوم الويندوز بعملية تشغيل. راح تظهر لنا هذه الصفحة. طبعا إذا كان خيار الصح مفعل هنا لازم نلغيه. من بعدها نضغط على هذا الخيار. في هذه الصفحة راح يظهر لك خيارين. طبعا نضغط الخيار الثاني، لأن الخيار الأول يطلب منا تنزيل ملفات، وإحنا أساسا منزلينها في البداية، فالرابط اللي أسفل الفيديو. من بعدها نضغط على موافق. راح ننتظر الانتهاء عملية التنزيل. الحين راح تظهر لنا هذه الصفحة. طبعا هذه المشكلة اللي هي تواجه أغلب المستخدمين، واللي هي إنه هذا الجهاز لا يدعم شريحة TPM. فالحين راح نوضح لكم طريقة تجاوز هذه المشكلة. نضغط على إغلاق. من بعدها راح ننتقل إلى الملف الثاني، وراح نقوم باستخراج الملفات. راح يظهر لنا هذا الملف. فكل اللي علينا نعمله الحين نقوم بنقل هذا الملف إلى الفلاش، وراح ندخل على الخيار الثالث ونقوم بعملية اللصق. راح تظهر لنا هذا رسالة، نضغط على الخيار الأول. من بعدها راح نتوجه إلى سطح المكتب ونقوم بعملية تحديث 3 مرات. من بعدها نرجع مرة ثانية إلى الملفات، ندخل على الفلاش، ندخل على خيار التفعيل ونثبت الملف مرة ثانية. راح ننتظر إلى أن يتم تشغيل ويندوز، وكالعادة مثل ما عملنا في الخطوة السابقة راح نشيل علامة الصح. راح نضغط على هذا الخيار، من بعدها الخيار الثاني. تالي راح ننتظر. مثل ما تلاحظوا في السابق كانت تظهر لنا رسالة إن العملية لم تتم بسبب إنه الجهاز ما يدعم شريحة TPU. لكن الحين بعد ما عملنا هذه الخطوة صار بإمكاننا الحين نثبت الويندوز الجديد. طبعا نضغط على خيار موافقة. من بعدها راح يظهر لنا هذا الخيار، نضغط على تحديث. من بعدها راح تظهر لنا هذه الصفحة. طبعا في حالة انك انت تريد تجرب الويندوز الجديد فقط للتجربة، ومن بعدها ترجع الى الاصدار القديم، راح تضغط على الخيار الاول، واللي هو الاحتفاظ بجميع ملفات الجهاز. اما في حالة انك ما تريد الملفات القديمة وراح تثبت على هذا الاصدار الجديد، راح تضغط على الخيار الاخير. طبعا انا شخصيا اريد احتفظ بالملفات، لذلك بضغط على الخيار الاول. من بعدها تالي راح ننتظر ثواني بسيطة. الحين راح تظهر لنا هذه الصفحة.
تثبيت راح يظهر لك انه راح يثبت معاك الويندوز الجديد. والخيار الثاني اللي هو الاحتفاظ بجميع الملفات. من بعدها راح نضغط على خيار التثبيت. طبعا بعد ما اضغط على هذا الخيار راح يقوم الجهاز بإعادة تشغيل. والحين مثل ما واضح عندكم عملية تنزيل ابتدت، وإن شاء الله راح نرجع لكم بعد ما تنتهي عملية تنزيل. مثل ما تلاحظوا رجعنا لكم الحين مرة ثانية. طبعا عذرا على التصوير في الثواني الماضية بسبب انه الجهاز كان يثبت الويندوز الجديد وكان التصوير عن طريق الهاتف. الحين رجعنا مرة ثانية نصور عن طريق اللابتوب. مثل ما تلاحظوا الحين انتهى تثبيت الويندوز الجديد وظهر معانا بهذه الصورة. طبعا تغير في لوحة التحكم، ضغطنا على هذا الزر يظهر لنا الإعدادات اللي هو كان خيار ابدأ، الحين صار بهذه الطريقة. هنا يظهر لك ملخص الأشياء اللي سبق وأن تم تشغيلها. طبعا نظام جديد للحين بعدني ما جربته، فإن شاء الله بعد فترة راح ننزل مقطع نشرح فيه أهم ميزات هذا التحديث الجديد أو الإصدار الجديد من ويندوز، واللي هو ويندوز 11. طبعا مثل ما خبرناكم في البداية هذه النسخة هي النسخة التجريبية، قد يكون فيها بعض المشاكل راح تظهر بعد فترة. ممكن أن يكون هذا الإصدار هو إصدار النهائي ويصدر له تحديث بحيث أنه التحديث يكون النسخة النهائية من الويندوز. ففي حالة أن النسخة هذه ما ناسبت الشخص أو المستخدم اللي ثبت هذا الويندوز، بإمكانه يرجع إلى الإصدار القديم اللي هو ويندوز 10 ويستعمله بكل أريحية. وطريقة الرجوع الإصدار بتكون بهذه الطريقة، نتوجه إلى ابدأ، من بعدها إلى الإعدادات، من ثم ننتقل إلى التحديث والأمن Update and Security، من بعدها ننتقل إلى Recovery ويظهر لنا هذه الخيارات. نضغط على الخيار الثاني اللي هو العودة إلى ويندوز 10 مثل ما تلاحظوا، ومن بعدها راح ترجع عنا النسخة القديمة من الويندوز اللي هي ويندوز 10 وبدون ما نفقد أي بيانات. طبعا في حالة أردنا تنزيل الخلفيات الجديدة للويندوز 11 ننتقل إلى هذه الصفحة، ثم نضغط على خيار الباك جراوند اللي هو الخلفيات. راح تظهر لنا الخلفيات الجديدة مثل ما تلاحظوا. طريقة التغيير تكون سهلة، فقط بالضغط على الصورة مثل ما تلاحظوا راح تتغير. بإمكانك تختار أكثر من صورة، طريقة سهلة وواضحة للجميع. والحين وصلنا لنهاية هذا الفيديو، أتمنى أنه نال إعجابكم. إذا استفدتم منه لا تنسى الاشتراك في القناة وزر اللايك حتى نتمكن من تنزيل مثل هذه الشروحات اللي تفيد الجميع. وإن شاء الله نشوفكم في حلقات قادمة بإذن الله.